السلام عليكم. أكيد مع مرور أشهر الحمل ومع بروز البطن أكثر تبدأ الحامل بالتساؤل على الوضعيات المناسبة لها في النوم بشكل صحيح بحيث لا تؤثر على الجنين، وكذلك هي تنام بشكل مريح في الليل مثلا. فهناك من تقول بأنها تنام فقط على الجانب الأيسر لأنه هو الأفضل للحامل، وهناك من تقول بأن الجانب الأيمن هو الأفضل، وهناك كذلك من تقول بأن الجانب الأيمن يشكل خطورة على الجنين، وهناك من تمنع منعا كليا النوم على الظهر لأنها سمعت أحدهم يقول بأنه كذلك ممنوع على الحامل. فما الوضعية الصحيحة المناسبة للحامل في الشهور الأخيرة، وما هي الأشياء التي يجب أن ترافقيها مع هذه الوضعية كي يكون هناك نوم مريح وكذلك دون تأثير على الجنين؟ فهناك 4 وضعيات للنوم بالنسبة للحامل. أولا هناك النوم على الظهر. ولماذا نقول بأن يجب على الحامل أن تتجنب النوم على الظهر؟ وأنا نعم أقولها، لكن فلست ممنوعة منعا كليا من النوم على الظهر. أين يكمن المشكل؟ المشكل الأول في النوم على الظهر وهو مشكل التنفس. فإذا لاحظت في الشهور الأخيرة بمجرد النوم على الظهر بشكل مستقيم ستلاحظين بأن هناك مشكلة في التنفس أو صعوبة في التنفس. المشكل الثاني وهو النوم على الظهر يشكل ضغط على شريان يأتي من القلب، ونعلم بأن القلب هو الذي يمد جميع أعضاء الجسم بالدم وبما في ذلك الجنين. فإذا كان الضغط على شريان يأتي من القلب ويذهب إلى الأعضاء فأكيد إمدادات الدموية تكون أقل بالنسبة للجنين. ولكن هذا الأمر لا يمنع منعا كليا أن لا تنامي على الظهر. لا عزيزتي، يمكنك النوم على الظهر لكن بالتناوب. ناوبي بين الجانب الأيمن الجانب الأيسر والظهر، يعني يكون بين الفينة والأخرى. إذا تعبت من الجانب الأيسر يمكنك النوم على الجانب الأيمن. أين يكمن المشكل في الجانب الأيمن؟ فالجانب الأيمن يوجد عضو مهم في جسم الإنسان وهو الكبد. فإذا نمت على الجانب الأيمن هناك أكيد ثقل في الرحم، فهذا الثقل يضغط على الكبد. فإذا ضغط على الكبد ممكن أن لا يعمل بشكل صحيح، يعني توجد هناك بعض المشاكل في النوم على الكبد. لكن كذلك لا يمنع من النوم على الجانب الأيمن. يمكنك التناوب، يعني تناوبي. الوضعية المثالية هي النوم على الجانب الأيسر، لكن لست مطالبة بالمكوث على هذه الوضعية مدة طويلة لأنه أكيد ستتعبين ويكون هناك ألم في الجوانب ولن تستطيعي. فلا تمنعي نفسك من التناوب بين الجانب الأيسر والجانب الأيمن وكذلك النوم على الظهر. شرط أن تضعي وسادات مخدات خلف ظهرك كي يصبح الظهر ومستوى الأرض أو مستوى الفراش ليس مستقيم. فإذا كان مستقيم أكيد سيكون هناك مشاكل بالنسبة لك بالخصوص وهو صعوبة في التنفس. فحاولي رفع رأسك بمخدات ووسادات ويمكنك بعدها الاستلقاء دون مشاكل. كذلك بالنسبة للنوم على الجانب الأيمن، فبالخصوص مثلا في المستشفى عندما تكونين في قاعة الولادة، ففي هذه المرحلة عندما نضع الجهاز ونكتشف بأن دقات قلب الجنين ضعيفة نطلب من الحامل أن تنام على جانبها الأيسر لأنه يساعد على وصول الدم بشكل صحيح للجنين وبالتالي تتحسن دقات قلبه. فمن هنا جاءت هذه الفكرة على أن الحامل يجب أن تنام على الجانب الأيسر. لا عزيزتي، لست مطالبة على النوم على الجانب الأيسر طوال فترة الحمل، فيمكنك التناوب بين الوضعيات. هناك وضعية رابعة وهي النوم على البطن. يمكنك النوم على البطن في الشهور الأولى، الشهر الأول الثاني الثالث، فالبطن لا تكون بارزة. لكن مع الشهر الرابع والخامس والسادس يصبح الأمر يعني صعب جدا وممكن أن يضغط على البطن. لكن في الشهور الأخيرة يصبح الأمر مستحيل، يعني استحالة تامة. فما هي الأمور الأخرى التي يمكنك القيام بها وتخفف من الألم أثناء النوم؟ يعني ولو أنك تنامين على الجانب الأيسر فأكيد لن تكوني مرتاحة راحة كاملة. فعزيزتي،
كما قلت النوم على الجانب الأيسر فهو يسمح بنقل إمدادات الدم والمواد الغذائية لجنينك من خلال المشيمة بشكل أفضل. ولمزيد من الراحة ضعي وسادة بين ركبتيك كي لا تضغط العضلات على بعضها فتصابين بالألم. فإذا كنت مثلا تعانين من آلام أسفل الظهر ضعي وسادة تحت بطنك. أما إذا كنت تعانين من آلام وحرقة في منطقة الصدر والقلب ضعي وسادات تحت الجزء العلوي من جسمك. هناك نصائح أخرى. أولا فقبل الذهاب للنوم حاولي وجبة العشاء أن تكون وجبة خفيفة، لا تكثري من الوجبات الثقيلة التي تكون غنية بالتوابل وبالحوامض لتجنب الحرقة، لأنه أكيد في الشهور الأخيرة ستعانين من هذا المشكل وهو ليس بالمشكل الهين فهو صعب ويمنعك من النوم. لذا تفادي الأكلات التي تكون غنية بالتوابل، يعني التوابل الحارة أو الشطة أو الأكلات التي تكون ثقيلة حاولي تجنبها. كذلك تجنبي المشروبات التي تكون مضرة للبول كالقهوة مثلا أو الشاي، فهي تجعلك تذهبين للحمام باستمرار. فأكيد إذا كنت يعني تذهبين للحمام باستمرار في الليل فلن يكون هناك نوم مريح. لن أقول بأن هذا الأمر سيختفي بمجرد عدم شربك لهذه الأشياء، لكن سيقلل منها. فأكيد كثرة التردد على المرحاض وعلى التواليت للتبول هو أمر شائع للحوامل في الشهور الأخيرة لأن الجنين يضغط على المثانة. لكن للتخفيف من هذه القضية يجب عليك أو تخفيف من هذه المشكلة يجب عليك أن تخففي أو تنتبهي لأكلك بالخصوص قبل الذهاب للنوم. هذا بالنسبة لهذا المشكل. كذلك نصيحة أخرى وهو حاولي الابتعاد عن الأجهزة الإلكترونية بالخصوص الهاتف قبل النوم. يعني بمجرد دخول لغرفة النوم يمكنك وضع الهاتف جانبا والسلقي حتى لا تؤثر عليك تلك الأشعة والإلكترونيات وتتسبب بعدم قدرتك على النوم. مشكل آخر أو شيء آخر حاولي أن تركزي عليه. في بعض الأحيان يكون الفراش أو السرير الذي تنامين عليه غير مريح، يعني لست مطالبة بالمكوث فقط في سريرك، فهناك من تجد راحتها على الأريكة مثلا أو في الصالون أو ما إلى ذلك. يعني حاولي النوم في المكان الذي ترتاحين فيه أكثر حتى تستطيعي النوم. لن أقول بأن مشكلة النوم ستختفي تماما، أكيد لا، فهذا مشكل شائع والذي أريدك أن تعلمي بأن جميع الحوامل يعانون من هذا الأمر. وأظن بأنه هو المشكل الأول الذي يجعل الحامل ترغب بالولادة بأسرع وقت ممكن، وهو مشكل النوم، لأنه هناك يصبح ألم في الجوانب، ألم فظيع يمنعها من النوم إلى جانب المشاكل الأخرى التي ذكرنا. ما عليك وهو الاقتداء بهذه النصائح، يعني حاولي أن تقتدي بها، والصبر، يعني الصبر مفتاح الفرج. أكيد بعد الولادة ستختفي كل هذه الأعراض وستبقى فقط للضحك والترفيه، يعني ستضحكين بعد الولادة عن هذه الأمور. فأتمنى أن يكون فيديو اليوم قد أفادكم. ألقاكم إن شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم.